ازيكم؟ عاملين ايه؟ احنا لسه مستمرين في الفيديوهات اللي اتفقنا ان احنا هنعملها مع بعض علشان تبقى هي المرجع لينا بعد كده، وخطوة خطوة نمشي فيها. زي ما احنا قلنا ان احنا محتاجين نبقى عندنا حاجة نفضل نعملها كل فترة، نطلع نتكلم، نطلع نفضفض، فما يبقاش في قيد بالنسبة لنا قوي على اي حاجة. أنا من الحاجات الكتير اللي أوقات بتضايقني أو تخلّيني مش عارف أفكّر أوي، وهي التسويف، إنّك تبقى من الناس اللي عمّالة طول الوقت تسوّف أو تأجّل في حاجة أنت عايز تعملها أو أنت حابب تعملها، وفي الآخر ما بتلاقيش إنّك بتنجز أي حاجة، أنت بس بتتمنى إنّك تعمل شيء، ولكن أنت ما بتعملش أي حاجة بعد كده خالص. أنا مثلًا من أكتر الناس اللي بيبقى عندها أفكار وعايزة أعمل حاجات، بس باكسّل جدًا وباقعد أسوّف كتير. وأقول طب بُكرة، طب ماشي، طب ما أنا ممكن ساعتين كده وأعمل حاجة. فوقتها باحس إنك تجبر نفسك على الشيء، ده شيء حميد جدًا على فكرة، يعني ده شيء جيد إنك تجبر نفسك فتبقى مُجبر إنك تعمل الحاجة بس في الصح، ده شيء كويس. أنا مثلًا في أوقات كتير بابقى نفسي أنزل أتمرّن وأفضل أسوّف، يعني خلاص أنا مش رايح دلوقتي، طب بُصّوا بُكرة، طب من أول يوم 1 في الشهر هاروح. طب ما عادي بقى، ما أنا ممكن آخُد النهارده إجازة في الأسبوع وأبدأ فابدأ طول الوقت أبقى مكسِّل إن أنا حتى أنزل أو إن أنا أعمل أي حاجة. فبيبقى أوقات إن أنا محتاج إن أنا أجبر نَفْسي أو إن في حاجة تجبرني، فممكن في مرّة وأنا نازل إن شاء الله حتى أشتري طلبات، أروح معدّي على الgym دافع الاشتراك وأمشي، يعني حتى ما أخُشش أتمرّن، بس أبقى أجبرت نَفْسي أو خلّيت عقلي طول الوقت بيفكّر بإني أنا دفعت فلوس، فاللي هو حرام بقى والفلوس اللي أنت دفعتها، طب ما خلاص روح. مع إني لمّا باروح باكتشف قد إيه أنا باحب الموضوع، باحب التمرين وباحب كده. نفس الحكاية في كل حاجة، يعني أنت لو عايز تحوّش فلوس مثلًا أو نِفْسك تحوّش فلوس، غيّر مكان الفلوس، يعني حُط الفلوس في مكان تاني غير اللي أنت متعوّد إيدك بتروح له، فإيدك لمّا تروح للمكان ده ما تعرفش توصل للفلوس، فتبقى بتحوّش. زي مثلًا الناس اللي بتروح مثلًا تشتغل في الاستثمار أو تشتري دهب أو أيًا كان يعني، هو كل اللي هو بيعمله إن هو بيبعد الفلوس عن إيده، لإن أنت برضه حتى لو بتحوّش، فأنت طول الوقت إيدك رايحة على المكان اللي أنت محوّش فيه الفلوس. كان زمان يقول لك حُط الفلوس في البنك فإيدك ما توصلهاش، بس طبعًا إحنا إكمن حياتنا كلّها بقت بنوك وإنستا باي وبيَّز وكده، فخلاص فأنت يعتبر أصلًا البنك كأن الفلوس لسه في جيبك، بل أنت بتستسهل أصلًا إنك تستخدم الفيزا يعني. عارفين الموضوع بتاع الإجبار ده فكّرني بكذا قصة كده، يعني أنا كنت سمعت عنها أو قريتها يعني، لذيذة جدًا من في الحاجات دي. من ضمنها مثلًا قصة طارق بن زياد لمّا كان رايح من المغرب للأندلس علشان كان عنده حرب مع اللي هو حاكم أندلس اللي كان اسمه لزريق أو لزيرق، مش حاجة كده يعني. كان ساعتها رايح ومعاه بتاع 7000 جندي، وفي أقاويل تانية بتقول إن هو كانوا 10,000 يعني، بس يعني في الآخر هو من 7000 ل10,000 يعني، وكان رايح يحارب بتاع 100,000 جندي. فوقتها هو عمل أذكى وأكتر حاجة أنا ممكن أكون أشوفها عبقرية في مدار التاريخ يعني. إنه راح حارق المراكب، حرق المراكب كلّها، وراح واقف قال للجنود بتوعه: أيها الناس، يعني البحر من وراءكم والعدو أمامكم، فيعني شوفوا أنتم عايزين إيه يعني، عايزين تحاربوا حاربوا، عايزين تنطّوا في المَيّة نطّوا وأنتم نصيبكم يعني. والممتع في الموضوع إن هم كسبوا، يعني إن هو انتصر في الحرب، ال6000 أو ال7000 أو ال10,000 كسبوا جيش قدّهم 10 مرّات. ففكرة الإجبار هنا هو كان ذكي جدًا وعنده حنكة، إن عارف إن لو عندهم فرصة إنه يهربوا كانوا ممكن يهربوا، يعني بكل بساطة، بس هو في اللحظة دي ما بقاش عندهم حاجة يخسروها، إحنا كده يعني بالتفكير البلدي زي ما بنقول، اللي هو إحنا كده ميتين يعني، يا ننط في المَيّة يا نحارب، فكده إحنا شبه ميتين، فمش خسرانين حاجة. وعلى فكرة لو يعني في ناس بتقرا في التاريخ كتير، هيكتشفوا إن بعد الموضوع ده بفترة طويلة جدًا في واحد تاني اسمه هيرنر كورتيس أو هيرنر كورتيز، حاجة كده، عمل نفس الموقف بالضبط، بالضبط، وهو رايح لسواحل المكسيك، كان برضه معاه بتاع 600 جندي، راح عامل نفس الحاجة. أول ما نزلوا على الشط أمر بحرق المراكب، يعني مع إني طارق بن زياد كان سنة 711 تقريبًا، وده سنة 1519 على ما أتذكر يعني، بس كان عبقري، يعني هو الفكرة عبقرية. فيكتور هوجو
يعني فيكتور هوجو اللي كتب أحدب نوتردام، كان برضه من الناس اللي هي بتحب تسوِّف أوي وبيضيّع الوقت في إنه يتنزّه ويخرج ويمشي والكلام ده كلّه، فكان لمّا بيحب يكتب أو يبقى مطلوب منّه إنه يكتب، كان بيؤمر الخَدَم بتوعه إن هم ياخدوا الهدوم بتاعته يخبّوها أو تقريبًا يودّوها المغسلة، مش عارف المهم يعني يبعدوا له يسيبوه بالقفطان زي ما بيقولوا كده، بملابسه الداخلية، علشان ما يبقاش عنده حِجة غير إنه يفضل قاعد، أصل هو مش هيعرف يخرج. يعني يمكن من أكتر المواقف بقى اللذيذة جدًا عندك محمد علي كلاي بطل الملاكمة، كان بيروح يمضي على نَفْسه عقود تدريب بمبالغ خيالية وما و وبشرط جزائي عالي جدًا عشان يفضل يجبر نَفْسه إنه يتمرّن. علشان هو لو ما اتمرنش هيدفع الشروط الجزائية دي. أنا شايف إنك تجبر نفسك على شيء ده عبقري جدًا، إنك توصّل نفسك لشيء سواء بقى إنك عايز تحوّش، عايز تذاكر، عايز تتجوّز، عايز تصنع محتوى، عايز تعمل أي حاجة في الدنيا، يعني هي الموضوع مش متعلق بشيء معيّن، ولكن هي القصة كلّها إن أنت محتاج فعلًا طول الوقت إنك تجبر نفسك على إنك تعمل حاجة، فتحُط نَفْسك في الظروف والمقومات اللي تخلّيك تعملها، لإن أنت لو فكّرت مش هتعملها، وهي دي المشكلة، إن إحنا طول الوقت بنخُش مع عقلنا في دوّامة ما بنعرفش نوصل بعد كده إحنا عايزين نوصل لإيه، يعني عقلنا ده أكتر عقل بيسوّح في الحياة، لإنه دايمًا هيبدأ بيحُط نَفْسه في الsafe zone يعني يقول لك ما أنت لو فكّرت تعمل كذا، طب ما ممكن يحصل كذا، طب ما بلاش، ما أنت متطمن يعني أنت مثلًا لو في شغلانة وعايز تغيّر شغلانتك أو تعمل career shift مثلًا، هيفضل طول الوقت يقنعك بإني ما أنت ضامن منين؟ ما أنت شغلانتك دي جايبة لك فلوس ومقعّداك وزي الفل، طب ما أنت لو عملت الcareer shift ما يمكن يا عالم، ما هو يا عالم دي مش هتعرفها إلا لمّا تجرّب، مش ده معناه إنك تروح واخد المخاطرة وتروح مقدّم استقالتك وتروح تشتغل الشغلانة التانية. ممكن حاجات زي كده تنفع، ولكن في أوقات بيقول لك إيه، لأ تعالَ على نَفْسك واستحمل التعب وانزل الحاجة التانية أو الشغلانة التانية اللي أنت عايز تعمل فيها career shift وابدأ قارن ما بين الشغلانتين وشوف إيه اللي هيحصل، العائد. زي مثلًا أغلب الناس اللي بيقول لك في صناعة اليوتيوب مثلًا بيبدأ يشتغل وهو شغال في شغله، ولمّا اليوتيوب يبدأ يجيب له عائد وقتها بيقرر بقى إن خلاص أنا ممكن أسيب الشغل وأعتمد على اليوتيوب مثلًا. أنا شايف إن لازم نفكّر كتير في إن إحنا نجبر نفسنا دايمًا في حاجات و وإزاي إن إحنا نوصّل نفسنا إن إحنا نجبر نفسنا في الحاجات الصالحة أكتر، يعني تجبر نفسك إنك تصلّي، تجبر نفسك إنك تحسّن من نفسك، تحسّن من دخلك، تحسّن من صحتك، تجبر نفسك إنك تبطّل أي عادة مثلًا ولو عادة سيئة أنت بتعملها، أعتقد إن دي شيء بيبقى إيجابي نوعًا ما من وجهة نظري، زي بالضبط إنك ممكن تجبر نفسك إنك تعمل لي like وshare وsubscribe للفيديو لو عجبك أو أنت كمّلت معايا لغاية دلوقتي، فأنا باقول لك شكرًا. شكرًا ليكم إن أنتم معايا لغاية دلوقتي وسمعتوني، يعني سمعتوا شوية هفلطة من اللي جوايا، من الحاجات اللي أنا مش عارف أنا عايز أقولها ليه، فأتمنى تكونوا ولو بجزء بسيط استفدتوا من أي حاجة من اللي أنا قُلتها أو شاركتوني جزء من الحاجات اللي في دماغي، لأن أنا برضه متأكد إن أنا مش عارف أطلّع ولو ربع من اللي في دماغي، بس يعني بنحاول وأشوفكم في فضفضة جديدة، يعني نتقابل فضفضة جديدة و وحاجة جديدة، وقت ما أحس إن أنا عايز حاجة هاجي لكم أنا ليّا مين غيركم يعني، أشوفكم على خير، سلام عليكم.